يقول ربكم تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. إن دين الله تبارك وتعالى منذ أن أنزل آدم على هذه البسيطة، إن دين الله تبارك وتعالى يدعو للإصلاح ونبذ الفساد. إن دين الله تبارك وتعالى كله صلاح، إن دينه سبحانه كله صلاح، وما سوى ذلك هم أدعياء للإصلاح وإنما هم مفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. لا يشعرون بحجم فسادهم وإفسادهم في الأرض، فقد أهلكوا الحرث والنسل وسعوا في الأرض الفساد، والله لا يحب الفساد. الله تبارك وتعالى لا يحب الفساد ولا يحب المفسدين سبحانه وتعالى، يحب الإصلاح ويحب المصلحين. إنما أهلك الأمم السابقة بسبب فسادهم وإفسادهم، وأنهم استمرأوا الباطل وشرعوا للباطل ولا حول ولا قوة إلا بالله. فالفاحشة في قوم لوط أصبحت سنة وعادة، أصبحت سنة وعادة وديدنا لأفراد ذلكم المجتمع المنحط إلى أحط الدركات في الفساد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. ما ذنب لوط وقومه المصلحون الذين هم يتبعون هدي ذلكم النبي إلا أنهم يدعونهم للزواج الحلال الذي أمر الله به وشرعه سبحانه وتعالى، وينهاهم عن تلكم الفاحشة التي لم يسبق إليها أحد من العالمين من قبلهم، لكنهم لما عاقروها وأدمنوها واستمرؤوها وأصبحت شرعا فيهم، نسأل الله العافية، جاءت العقوبة وجاء الاستئصال، نسأل الله السلامة والعافية. وهم قبل قليل يقولون أنها هي الحقيقة وهي الصواب، فهم مفسدون ولكن لا يشعرون. هم مفسدون ولكن لا يريدون سماع كلمة الحق ولا يريدون سماع كلمة المصلحين، يبغونها عوجا، نسأل الله السلامة والعافية. فرعون عليه لعائن الله ينادي في قومه، ونادى فرعون في قومه: ذروني أقتل موسى إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. موسى عند فرعون من المفسدين، وهذا شأن أهل الفساد في كل مكان، يرمون أهل الإصلاح بما ليس فيهم، يتهمون أهل الإصلاح بأنهم أهل الفساد ولا حول ولا قوة إلا بالله. ذروني أي دعوني أقتل موسى إني أخاف أن يبدل دينكم فإن دينكم هو الحق. هذا ما يراه فرعون، وهذا ما يراه قومه أصحاب العقول الخفيفة السقيمة. قال الله في موضع آخر: فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. فاستخف قومه بمعسول الكلام وبضحكه على ذقونهم، فاستمروا الكذب واستمروا استخفافه بعقولهم، وصدقوه على ما يرون من الكلام المغاير، لكنهم تابعوه على كذبته وباطله، فكانوا في الحضيض معه في جهنم، نسأل الله السلامة والعافية. إنهم كانوا قوما فاسقين، نسأل الله السلامة والعافية. ونادى فرعون في قومه وقال فرعون: ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم
أو أن يظهر في الأرض الفساد. من المفسد يا فرعون؟ من المفسد يا زعيم المفسدين؟ أليس فرعون من يستحيي نساء بني إسرائيل ويقتل أولادهم؟ أليس هو من استعبد بني إسرائيل وجعلهم عبيدا عنده يخدمونه ويقتل أبناءهم ولا حول ولا قوة إلا بالله؟ أليس هو من جعل أهل الأرض شيعا وفرقا يستضعف طائفة منهم؟ طائفة عند فرعون أولئك مكرمون، آله وحاشيته وجنده وزبانيته. وأما بنو إسرائيل فعليهم الأعمال الشاقة والخدمة المهينة والاستعباد والاستغلال، ومع ذلك يقتل أولادهم لما رأى تلكم الرؤيا التي تنبئه أن زوال ملكه على فتى يظهر من بني إسرائيل، فقام يقتلهم ويذبحهم. إنه عين الفساد، إنه عين الظلم والقهر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لكنه مع ذلك يضحك على قومه بإعلامه الفاسد، فيزين لهم أنه كبير المصلحين، لكنه في الحقيقة، والحقيقة لا تتغير ولا تتبدل، وإن طمسها أقوام حينا من الدهر فإنها ستظهر والتاريخ لا يرحم. إن جبن كثير من الناس عن قول الحق في زمن فرعون فإن الله مظهر الحق بهلاك فرعون ومن على شاكلته، وتلك سنة الله في أهل الفساد، ولن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. إذا استمرأ الناس الباطل واستمرأوا الفساد وطأطأوا على الباطل ورضوا به فإن الهلاك لا محالة والعقوبة نازلة بهم، نسأل الله السلامة والعافية. ويظهر الله الحق ويحق الحق سبحانه وتعالى بكلماته، ويبطل الباطل سبحانه وتعالى. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. لا يظن ظان عندما تطلق كلمة الفساد في الإعلام أن الفساد هو إطالة اليد في المال العام والولوغ مثل ولوغ الكلاب في دماء الناس. إنه نعم فساد وفساد عظيم، لكنه ليس وحده هو الفساد. إذا ذكر فلان أنه فاسد لا يقصدون بذلك، وهذا من تغيير المفاهيم عند المجتمع، لا يقصدون بذلك سكره ولا عهره ولا رقصه مع الراقصات ولا سهره في الليالي الحمراء، لا يقصدون ذلك عامة الناس. يقصدون فلانا فاسدا أن يده ممتدة في المال العام. لا أقول وأصغر من شأن الامتداد إلى المال العام، فإنه عظيم جد عظيم عند الله. يأتي يوم القيامة وغدرته على ظهره وخيانته على ظهره وغلوله على ظهره. إن كان سيارة فسيارة، وإن كان عمارة فعمارة، والله ليحملنها في أرض المحشر، والله ليحملنها، مصداق حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. يؤتى بأناس يحملون ما سرقوا وما أخذوا وما امتدت إليه أيديهم الآثمة، يحملونه يوم القيامة على ظهورهم. إن كان مليونا أو 10 أو مليار أو 20 مليار سيأتي يحملها على ظهره يوم القيامة. هناك عندما تتبدل الفضائح وتبلى السرائر ويبعثر ما في القبور ويحصل ما في الصدور عند اللطيف الخبير الذي يعلم دقائق الأمور،
كان سلفنا الصالح يتورعون عن الأشياء اليسيرة، يتورعون عن الأشياء اليسيرة خشية أن يقعوا في الحرام. تأتي امرأة إلى أحمد بن حنبل عليه رحمة الله، تأتي إلى أحمد بن حنبل ذلكم الإمام إمام أهل السنة رحمه الله رحمة واسعة، فتقول: يمر العسكر ودوريات الشرطة يحملون المواقد في الليل، وأنا أغزل بغزلي وصوفي على تلكم الأنوار والأضواء، كم ستغزل وكم ستمكث في ذلكم الليل وهي متخفية عن الأنظار، لكنها تتوحى وتتوجس بصيص ضوء لتغزل وتعتاش من غزلها. فاستغرب السؤال الإمام وهو الفطن الذكي، فقال: من أي البيوت أنت؟ من أي البيوت أنت؟ بيت من؟ قالت: أخي بشر الحافي، أنا من دار الحافي. قال: من بيتكم خرج الورع. معروف بشر الحافي بعبادته وورعه وتقاه واستعفافه عن الحرام. هذا السؤال ما يسأل أي إنسان، ضوء تغزل عليه، السؤال عجيب وتحري غريب للحل والحرمة. فقال: من بيتكم خرج الورع، إني لا أحل لك ذلك. أنه راح الضوء بيها ويقول إياها مضوي. لم تتكلف الدولة ولم يتكلف المال العام أن ينير لها بيتها خاصة، وإنما هو شيء منفق على شيء مهم، أمن واستقرار تلكم البلاد. لكن انظر إلى السؤال وانظر إلى الإجابة. لا أهون وأقلل من شأن المال العام، لا والله، أمر المال العام عظيم عند الله تبارك وتعالى، لكن الفساد أعظم من ذلك. الفساد الممنهج، الإفساد الممنهج الذي يطبق على هذه الأمة أعظم من أن تمتد يد آثمة على مال عام. نعم، إن الامتداد إلى المال العام فساد عظيم، لكن هنالك فساد أعظم منه. من هو المفسد يا فرعون؟ فرعون كل زمان وفي كل مكان، من أصقاع هذه الأرض على دفة هذه الأمة المنكوبة. أسأل الله أن يفرج همنا وهم المسلمين في كل مكان. من يريد الإفساد في الأرض؟ من ينشئ دور القرآن لإنشاء جيل يعلمه الحلال والحرام ويعلمه معالي الأمور، أم من الذي يمنعها ويترصد بمن يقيمها؟ من هو المفسد في الأرض الذي يسعى إلى تحكيم أمر الله تبارك وتعالى، أم من يقصي أمر الله ولا يستمع لكلام الله ولا يريد لشريعة المصطفى صلى الله عليه وسلم أن تحكم في الأرض؟ من هو المفسد في الأرض الذي يسجن العلماء والدعاة الذين يقولون كلمة الحق ويبلغون رسالات الله وكلام الله تبارك وتعالى؟ أم من يقول كلمة الحق ويصدع بها؟ من هو المفسد في الأرض الذي يستجلب الراقصين والراقصات والمطربين والمطربات، بل يستجلبهم بملايين الدولارات ويقيم لهم أفخم الحفلات ويستهوي قلوب وأفئدة النساء والرجال من هذه الأمة؟ من هو المفسد في الأرض الذي ينشر القرآن بينهم، أم من ينشر الخنا والزنا والرقص والطرب والمعازف؟ من هو المفسد في الأرض؟ ذلكم الذي يبين حكم الله في الغناء وفي غيره من المحرمات، أم ذلك الذي يطبل للباطل
ويفتي ويأتي بشواذ الفتوى مما نقله أهل العلم من السابقين من شواذ الفتوى ويبثها بين الناس في كل حين وآن ليرقع لباطل سيده وولي نعمته. من هو المفسد في الأرض يا أيها الأحبة؟ لقد أصبح الدعاة الربانيين والصادعون بكلمة الحق حتى عند عامة الناس يخافون من مجالستهم، كأنهم صاروا جربانا بين الناس. يخاف كثير من الناس أن يجلس مع رجل يصدع بالحق، مع أنه يصدع بالحق لوجه الله تبارك وتعالى. يخاف على نفسه أو يخاف على ولده. مما تخاف؟ من دنيا فانية زائلة؟ خف على نفسك وولدك من نار تلظى لا يصلاها إلا الأشقى، لا يصلاها إلا الأشقى، والذي والى الأشقى وتابعه على شقاوته وعلى فجوره وعلى عتوه واستبداده. خف من موقف لا ينفع فيه ولد ولا ينفع فيه جاه ولا عشيرة ولا سلطان. هنالك تبلو كل نفس بما كسبت. هنالك الموقف العظيم، فليخف منا كل واحد وقوفه بين يدي الله، ولنضع النقاط على الحروف، ولنعرف من هم المفسدون ومن هم المصلحون. مهما على المفسدون في الأرض واحتلوا أعلى الرتب في المجتمعات، فإن ذلك لا يغير من أسمائهم، إنهم مفسدون، سواء شعروا أو لا يشعرون، سواء أقر الناس أو لا يقرون، سواء علموا أو لا يعلمون. لا يغير من حقائق الأشياء شيئا أنهم في الأرض مفسدون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين الذاكرين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله النبي الأمين عليه صلوات ربي وأفضل التسليم. عباد الله اتقوا الله، واعلموا أن أشكال الفساد والباطل تتلون في كل زمان ومكان، ومما غررت به الأمة في هذه الأزمان من فتح أبواب الرذيلة عليها على مصراعيها. فتحت أبواب الرذيلة فصارت الرذائل تشاهد في كل بيت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. روج للباطل وأهله في كل مكان، بل وفي كل ناحية، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من أشكال الفساد التي تبث على الشاشات الصغيرة، في التلفونات، على وسائل التواصل الاجتماعي وغيرها، أفسد فيها كثير من الناس، وهتكت أسرار وهتكت أستار وكشفت أسرار، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإن الترويج للباطل وفتح أبواب الرذيلة على الناس، ولا حول ولا قوة إلا بالله، لهو من الشر المستطير والبلاء العظيم الذي انتشر بين الناس. وويل ثم ويل ثم ويل لمن روجوا لهذا الباطل ولهذا المنكر بين الناس. الويل لهم الذين لا يحجزون عن رعاياهم أسباب الفساد، بل يفتحون أبواب الفساد على مصراعيها. الويل لهم. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. قد يقول قائل هذا التلفون كل نفس بما كسبت رهينة، إما أن يفتح على الحلال وإما أن يفتح على الحرام، إما أن يفتح على شيء يرضي الله تبارك وتعالى، وإما أن يطلع على شيء يغضب الله. نعم، كلام صحيح، لكن
الأنفس ليست واحدة، النفوس ليست مستوية في التقوى، هنالك أنفس قابلة للانحراف، هي مستقيمة لكن عندها قابلية للانحراف وللانحلال، مقاطع تجعل الأتقياء فجارا وتجعل العفة تنتحر في مهدها إلا من عصم الله تبارك وتعالى. هل من الحكمة أن يقال ألقاه في اليم مكتوفا وقال له إياك أن تبتل بالماء؟ هل هذا يقول به العقلاء؟ أن تربط إنسانا وتلقيه في خضم البحر المائت ثم تقول له احذر أن تبتل بالماء؟ من ألقاه؟ من كتفه؟ من رماه؟ من أغرقه؟ من بالوحل على جبينه وأغرقه؟ من؟ بالله عليكم، هل يستقيم هذا في عقل عاقل؟ أين المصلحون؟ أين أولياء الأمور في كل مكان؟ أن يمنعوا أسباب الرذيلة في هذه الجوالات وعلى شاشات التلفزة وغيرها. أين هم من مسؤولياتهم أمام الله تبارك وتعالى؟ أين هم من الله ومن قول الله إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة؟ إن يا أيها الأحبة نشر الرذيلة بين الناس وانتشار الفاحشة لهو أشد جرما عند الله من الفاحشة نفسها. رجل زنى بامرأة في خلوة من الخلوات وفي سر من الأسرار وستر الله عليهم ولم ينتشر بين الناس، فالشر موؤود في مكانه. حصلت المعصية وأمرهم إلى الله، فإما أن يتوبوا فيتوب الله عليهم وأمرهم إلى الله، إن شاء رحمه وإن شاء عذب. فهم مسلمون عندهم أصل التوحيد، لكن من ينشر الخبر ومن ينشر الكلام، هنالك أخبار لا تنشر يا أيها الأحبة، ليس كل خبر ينشر وإن كان حقا. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. توعدهم الله بالعقوبة العاجلة في الدنيا وفي الآخرة، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. لو أن رجلا واحدا في دين الله رأى رجلا، وسامحينه على المثال لأنه حتى نتبين ونتعلم، رأى رجلا وحادثة زنا بعينه وذهب إلى القضاء وحده في دين الله، قال الله فأولئك هم الكاذبون. لا بد أن يأتي ب4 شهداء، والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. لا بد من هذه الفاحشة أن يتوافر 4، وإلا فأولئك عند الله هم الكاذبون. قد يراها حقا، رآها بعينه ولم يقل له أحد، لكنه ليس معه شهداء، مكذب في دين الله. لما؟ لأن الله يحب الستر، لأن الله يحب أن ينتشر في المجتمع فضائل الأمور ومعالي الأمور، ولا يحب نشر الفضائح والرذائل. من ينشر الفضائح على الجوالات وفي الأخبار وفي غيرها؟ من أولئك سيسألون، والله سيسألون يا أيها الأحبة. إن الفساد فساد مالي وفساد اجتماعي وفساد ديني وظلم على كل الصعودات. أسأل الله أن يزيل هذا البلاء. الله من رحمته سقانا، والله لو آخذنا بذنوبنا ما سقانا قطرة ماء. الحمد له والشكر على ما أنعم به على البلاد والعباد من سقيا الرحمة، وأسأله تبارك وتعالى أن يزيد علينا الخير وأن يرزقنا سقيا رحمة لا سقيا مسخ ولا هدم ولا عذاب، إنه ولي ذلك ومولاه والقادر عليه. وأسأله أن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين
هذا واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المسلمون من بني جنه وإنسه، فقال جل ذكره: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين يا رب العالمين.